اللهم اسعد كل عاشق من الجان في الجسد. اللهم اسعد كل عاشق من الجان في الجسد. اللهم اقتل كل عاشق وعاشقة، كل عاشق وعاشقة، كل عاشق وعاشقة، وزان وزانية، وزان وزانية، وساكن بالعورات. اللهم اجعل جسده عليه نارا، اللهم اجعل جسده عليه نارا، اللهم اجعل جسده عليه نارا. اللهم لا تجعل له في جسده مكانا ولا قرارا. اللهم أحرق وجهه وعورته. اللهم خذ أعمه وخذ بصره فلا يراني، وخذ سمعه فلا يسمع صوته. اللهم خذ عقله وشل تفكيره، اللهم خذ عقله وشل تفكيره فيما أراد وقرر وفكر. اللهم إنك حرمت الزنا وتوعدت الزنا في الدنيا والآخرة. اللهم فاحفظنا من هذه الزاني أو زانية بما حفظت به سارة من الجبار، بما حفظت به سارة من الجبار. واحفظنا بما حفظت به أمهات المؤمنين بليل أو نهار. اللهم اصرعه كلما دنا واقترب. اللهم اسعك واصرع من جاءني في غفلة أو نوم أو دورة شهرية. اللهم اجعل له حافظا، اللهم اجعل لنا حافظا من عندك من أذى العاشق الزاني. اللهم اقطع شهوته وأذهب عقله. اللهم أبتله بالآفات والعاهات والأمراض المستعصية. اللهم شل حركته كلها واقطع أنفاسه. اللهم إنك أقدرته فلا تمكنه منا. اللهم أسلبه قوته كلها. اللهم أربطه عنا وعن كل مسلمة أو مسلم. اللهم صلت عليهم من ملائكتك وجندا من جندك وملائكة من عندك يضربون وجوههم وأدبارهم من يقيم عليه حد الجلد أو الرجم. وأنت القائل سبحانك سبحانك الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. اللهم صلت عليهم من يجلدوه، اللهم صلت عليهم من يقتلوه ويذبحوه، اللهم صلت عليه من يسومه سوء العذاب. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها واسمك الأعظم وبكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك، وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تأخذ هذا الخبيث أخذ عزيز مقتدر. اللهم يا قهار يا جبار يا منتقم انتقم لنا منه. اللهم أبطل عنا سحره الذي يتمكن به من الزنا ويقدر به عنا الأذى.
اللهم دمر حصنه الذي يتحصن به في الجسد. اللهم أحرقه أينما تنتقل، اللهم أحرقه أينما تنتقل. اللهم أحرق من تركز في الأرحام، اللهم أحرق من تركز في العورات والأرحام والمبايض. اللهم أحرق من تركز في الرأس والوجه والعيون والصدور والظهور والأعصاب والعظام والعروق والشرايين والأوردة. اللهم دافع عنا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم دافع عنا فنعم المولى أنت ونعم النصير. أنت الذي قلت إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. اللهم أهلك كل جبار عنيد. ربنا وتقبل دعاء. رب إني مغلوب فانتصر، رب إني مغلوب فانتصر، رب إني مغلوب فانتصر. اللهم حل بينه وبين ما اشتهى، واجعل بيننا وبينه حاجزا وحجابا وسورا من النار. اللهم إني أسألك بالذكر الذي أذكرك به وبكل عمل صالح قبلته منا أن تمدنا بمصلحة من ملائكتك يزبون ويدافعون عنا فلا يستطيع إليه سبيلا. اللهم لا راد لقضائك ولا راد لفضلك، فأسألك من فضلك يا ذا المن والفضل والعطاء، يا ذا المن والفضل والعطاء. اللهم فاحفظنا بما حفظت به السماوات والأرض من شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم فاحفظنا بما حفظت به الأنبياء والأولياء وأمهات المؤمنين. اللهم إنك أنت وقولك الحق، أليس الله بكاف عبده، أليس الله بكاف عبده، أليس الله بكاف عبده. اللهم فاكفنيه بما شئت وكيف شئت. اللهم إنك قلت وقولك الحق، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أليس الله بكاف عبده. اللهم فاكفنيه بما شئت وكيف شئت. اللهم إنك أنت وقولك الحق، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. اللهم فإنا مضطره إليك ولا ملجأ لنا ولا رب سواك يحمينا وينجينا. اللهم يا قريب يا مجيب يا ناصر المظلوم، يا ناصر المظلوم، وإن كان كافرا انصرنا، فإنا أوحدك وأمجدك وأركع وأسجد لك وقائمة بأمرك ما استطعت، فلا تردني بعد هذا الدعاء خائبة، ولا تشمت بي الأعداء، فما خاب من دعائك وأنت القائل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، وأنت القائل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، أجيب دعوة الداع إذا تعان. دعوتك كما أمرتني فاستجب منا كما وعدتني. أسألك أن تحفظنا وأن تحفظني في ليلتي هذه وفي كل ليلة من هذه الخبيث، مسلما كان أو كافرا، فإنك على كل شيء حفيظ، فإنك على كل شيء حفيظ، فإنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اللهم إنا نعوذ بك من هذا الخبيث يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. طهور إن شاء الله بإذن الله تعالى.